السلام عليكم. نشوفوا هاد l'appartement هادي فيها 111 mètres carrés. L'immeuble فيه 57، 73، 105، 113، وهادي 111 mètres carrés. هذا هو l'entrée ديال l'immeuble. كاينين ثلاثة les appartements par étage. L'entrée كنلقاو الصالون plus un séjour، هنايا deux chambres، هنايا كنلقاو cuisine، salle de bain، chambre parentale. نبداو بهاد الجهه. Donc كنشوفو ال première chambre على الشارع، مشمشة الشمس الصباح كامل. البلاكار ديالها placard moderne. هنا ال chambre ديال les enfants. ممكن تزيدو حتى بلاكار هنا. عندها بالكون هي. هاد les appartements كاينين في عين السبع كازابلانكا. Finition من احسن les finitions اللي كاينين في السوق. ارضية رخام perlatino، الخيال، les LED، les spots، والموقع موقع زوين. Donc هنا الصالون، هنا كنلقاو chambre دي salle de bain، pardon، salle de bain séparation، les vasques modernes روكا. هنا cuisine عندها l'accès la cour، cuisine كبيرة. La cour ديالها هو هنا. هاد les appartements كاينين في عين السبع، فيهم 57، 73. هادي chambre parentale، الحمام ديالها هو هذاك، بلاكار، عندها accès la cour. قلنا 73، 57، 105، 112، 111، 113. هادو المساحات اللي كاينين في هاد العمارة. راه باقا disponibilité ديال les appartements كاملين. اللي بغى شي appartement يتصل بينا نوريوها ليه ان شاء الله.